السلام عليكم بنات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ شوية بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو كيف ما العادة يلقاكم اختي في احسن الاحوال. المهم اختي دابا شنو نقول لكم، هنا راه المدام مسافرة، كوثر راها مسافرة. ايوا الصراحة الله دوزت واحد 3 ايام زوينة، مشيت فيها الاثنين والثلاث والاربع بالعشيه، رجعت بحالاتي للدار. المهم دزت عند الحباب، عند كي كنقولوا عند الحباب الغاليين. المهم هنايا راني عند لوستي، راني انا والشهبه. الشهبه فيما مشيت تبعاني، فيما مشيت اخوتي الشهبه تبعاني، ما كتفرقنيش نهائيا. شوفوا الكيكه دابا، حنا راه حنا عند لوستي، تبارك الله. شوفوا الكيكه طالعه لها ما شاء الله، كتحمق، واعرة واعرة. ولبنى هنايا راها كتموت على الكيكه، ديك الكيكه اللي كتكون هكا غليظة، هانتوما كما كتشوفوا، وكتكون سميتو. المهم ما عرفتش، هي كتقول لك كتجيها في الكيكه ديالها الزفر ديال الزفر البيض. هي غير خوتي شوفوا، حنا ديما عزيز علينا الماكلة الناس، سبحان الله العظيم كتجينا لذيذة. هانتوما المهم سالينا كاسكروط، ديك الساعة كنا يلاه دخلنا هنا، مسكينه مشات. المهم صوبت لنا الرجله، قالت لنا راه درتها مالحة. هنا راني زعما هاضرين داكشي، ولكن راكم عارفين الصداع ديال الدراري الصغار. صافي عطاتنا دقنا، شفناها من الملحة، جاتنا هي هذيك الصراحة ما مالحة ما والو، جات لذيذة صافي. وهنايا كما كتشوفوا المهم كتحط لنا مسكينه العشاء، سمحي لنا على عذابك من هنا. مسكينه قيناها، المهم ها هي قيناها موجده الصراحة الله، يلاه قلات غير الفريت. ايوا صافي. المهم هاد النهار غادي نساريكم في 3 ديال الضيوف ان شاء الله باذن الله. المهم هنا عرفتوا الصراحة الله راه غلبنا واحد الصهد، تعشينا وسالينا وجمعنا درنا كل شيء، عاد خرجنا هنا رحنا خارجين مع الوحدة ديال الليل. عرفتوا قسما بالله الا كان واحد الصهد بوحديتو، عرفتوا حتى تخنقنا. ايوا وخرجنا واحد شي شوية. المهم مشينا خرجنا الدراري هكايا، شوفوا الدنيا عرفتي خاوية، رحنا غير حنايا. المهم غنشوفوا هكا شي جريدة، الا لقينا فيها الناس غادي نجلسوا، لقيناها خاوية غادي نوليو ونقلبوا بحالاتنا. ها نتوما هنا بعدا نسيت ما قلت لكمش فين انا، هنا راني في المرجه، في المرجه هنايا. ها نتوما عرفتوا الدنيا خاوية، راه حنا هنايا كنداونوا فين غنمشيو فين غنهذا. حنا راكم عارفين انا ما عايشاش تما، ما عارفاش البلايص. لوسيه اللي غادي تدينا صافي. المهم غادي نمشيو، لقينا كي قلت لكم الناس غادي نجلسوا، ما لقيناش الناس غادي نرجعوا بحالاتنا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم حنا خارجين قربنا للجريده، شوفوا الدنيا الدنيا كتصفر، كاينين غير حنا والكلاب كينبحوا. ولكن اخوتي غلبنا الصهد باش خرجنا والله العظيم. اش نقول لكم، الله يجعل سيدي ربي يبرد علينا. هانتوما هنايا خوت. المهم رحنا نعسنا اختي وفقنا، ولا غد ليه شنو كان الثلاث، نهار الثلاث مشيت عند صاحبتي. شنو نقول لكم، صاحبتي واحد واخا نعيا نوصف فيها سبحان الله العظيم، ما فاطمة غزاله تبارك الله عليها. من هنا اختي كنسلم عليك وكنقول لك شكرا شكرا شكرا، والهلا يخطيك وسمحي لي اختي على عذابك وعلى شقاك وعلى اختي صداعنا وعلى صداعنا. المهم كما شفتوا الغدا، واحد الغدا دارتو غزال، دارت مع تما عندهم دابا جهة المرجه كاين داكشي، كاين داكشي مغروس حداهم في الارض، يعني القرعة سميتو كتكون فوقت سميتو. المهم هما كياخذوا كلشي، هذا القناريه كلشي كيطيبوه طري على حسب حداهم الاراضي ديال هادشي هذا. لقامه كيجيبوها طرية، كيجيبوا كلشي طري، كيجيبوا هادي سميتها يا ربي تفكرنا في الشهادة، الرجله كتكون طرية، يعني كلشي كيحشوه كيجيبوه هكاك، ماشي كيمشيو يشريوه ولا شي حاجة، كيشريوه من الارض، مولاها كيكون عنده كيشريوه. عرفتو جات واحد القرعة ما شهيتكم فيها والله العظيم. ايوا وهادشي اللي كاين. المهم هنا خوتي رحنا تغدينا وجمعنا الغدا ونعست. عرفتو راني ضربتها بواحد النعسه ما نقولكمش، نعست وقيلا منين نعست مع شي 3، فقت حتى شي 5:30 هكا ولا 6 والله العظيم. لقيت راحتي يا خوت ومع السهات يا اختي ضربناها بنعسه. هنا يا اختي كما كتشوفوا كنديروا الكوتي. احنا مازالين عند فاطمة. شوفوا في الاول ديال الفيديو راني كنت عند لوستي باش ما ندوخكمش. هنا بت عند لوستي، لا غد ليه في الصباح نضنا فطرنا لبسنا حويجاتنا وجيت عند صاحبتي. هذه صاحبتي عزيزه عليا والله العظيم. انا كاع صحاباتي الحمد لله عندي قلالين، عندي صحيبات قلال، ولكن تبارك الله ما شاء الله فنين، قسما بالله الا فنين. المهم ما بغيتش نذكر السميات باش حتى واحد ما يطلع له الدم، ولكن هما عارفين راسهم، راه صحاباتي اللي ديال بصح وديال قلبي قسما بالله الا عارفين راسهم. المهم هنا كما كتشوفوا كان هذا صافي، قلت لها ما يمكنليش ما نصوركش وانت كتكبي لنا اختي القهوه. شوفوا هداية حتى هي دايرة ما عليها، قالت لك الخوينزه. المهم صافي دابا غادي نتغداو ان شاء الله، غادي نديرو كاسكروط ان شاء الله باذن الله، وغادي نخرجوا ندورو شي شوية، نديرو هكا شي دويره عاوتاني خفيفة. فاش كنت عند لوستي خرجت بالليل، دابا هنا غادي نخرجوا اختي بالعشيه، غادي نشوفوا الدنيا عاوتاني كي دايرة، حيت لوستي جاية شي شوية قريبه لبن سوده، المرجاويه قريبه لبن سوده، اما بنت اختي وسميتو فاطمة قرابين للمرجان، يعني المرجان الاولى ديال المرجان. ها نتوما كما كتشوفوا خرجنا هاد الخريجه هادي، حداهم هاد الواد. الصراحة عاوتاني خرجنا خريجة زوينة، واخا شنو نقول لكم، واخا كرفصونا اختي نور وعلاء الدين، ولد الشهبه، شنو نقول لكم، خرجوها منا غير الغواتات والصداع، عطيني ديالي هاك ديالك. الصراحة كنبغي نخليكم زعما شوفوا شفتوا، كنبغي زعما نخليكم تسمعوا، زعما تسمعونا كنهضروا، تسمعوا داك هذا الفرحة زعما. وبنادم والله العظيم الا فاش كيخرج من الدار الا كيفرح شي شوية كتهذا. ها نتوما يا خوتي، هذا جن من الجنون اختي ديال الارض. ايوا وهادشي اللي كاين والله. كما قلت لكم كنبغي زعما نشارك معكم هكا كنهضروا داك الضحك وهذا، ولكن الصداع ديال الدراري ما كنبغيش نبرزطكم به. هدار صاق عود اجي لهنا سير ليه، راكم عارفين الدراري شنو كيديروا، ما كيديروا ربح. ها هو غادي ها. ايوا واش غادي نقول لكم الصراحة، الله خرجنا ودوزنا وقيتها هي عاوتاني الجنيه ديال النور. عرفتو كتبقى تابعاه تابعاه، وهذا ويعطيها شي سلخه وتجي كتبكي، واخا يعطيها سلخه كتقول لي ماشي سوقك، كنقول لها ما تمشيش عنده كتقول لي ماشي سوقك. ربي عرفتي اش غنقول لكم الصراحة، الله دوزت وقيته زوينة، ولكن الدراري ما خلاو ما اش نقول لكم، الهلا يلاقيهم في دار حبيب وحق الله العلي العظيم. دابا هاد المشكلة ولات شحال من واحد ما كيمشيش على واحد على حساب الدراري، كيكونوا عنده هو الدراري واعرين، عاوتاني الناس اللي تمشي عندهم الدراري واعرين، ما كتجلسوش في خاطركم، ما كديروش بزاف الحوايج في خاطركم، كتفضلوا انكم تبقاو في الدار ما تمشيو حتى شي بلاصة. والله عرفتو كنحلف ونتيلف. الشباب مسكينه كتقول لي اويلي صافي ما غتعاوديش تجي، كتحلفي وكتلفي، كنقول هذا وصافي كنولي عاوتاني كنبرد. ايوا واش غادي نديرو، ما عندنا ما نديرو، الا جينا نتبعوا الدراري ونتبعوا شي حوايج اخرين راه شي ما غيمشي عند شي. ايوا هادشي اللي كاين الخوت. المهم صورت معكم هاد الخضوريه هادي صافي. دابا راه حنا انا كنقول لهم ما تبعدوش، انا ما عزيزش عليا الطريق بزاف، كنقول لهم ما تبعدوش باش دغيا دغيا عاوتاني نوصلوا لدار الشهبه. دابا اخر دار غادي نضيف فيها هي دار الشهبه. ها نتوما يا خوتي صراحة الله الجو عندهم زوين، وعندهم فين يجلسوا، عندهم فين يتبردوا، عندهم حنا والو ما عندناش كاع نهائيا. حنا في هذه البلاصة الا ما مشيناش لهذا الجرده اللي المهم عارفين كنمشيو لها، الناس ديال فاس غادي يعرفوها، الجرده ديال الاندلس حنا مسمينها الجرده ديال وحيدون. هذيك هي البلاصة فين كنرتاح. اما هكا جهتنا حنايا ما كاينش كاع مرافق فين تجلسي هكا، خلا فين هذا والو ما كاينش. حدانا المصلى، ولكن المصلى في البلاصة يعني فاش كينزل الظلام كدير 7 صافي، يعني الظلومات ما حد ما كيشوف شي حد، ما كيشوف حد، صافي كتنوضي بحالاتك. اما فاش كنمشيو لديك الجرده ديال الاندلس كنبقاو تما حتى 12 د الليل. المهم راكم عارفين الصهد، كتبغيو غير فين البشر غير فين يطلع وفين هذا، وفيها الخضوره وفيها كل شيء. ايوا صافي هنا حنا مازالين شادين الطريق، كنشوفوا فين غادي نجلسوا. كنشوفوا فين غنجلسوا. انا هنا راني كان هذا كنهوت عليهم، كنقول لهم انا مزاوكه ما تبعدوناش الطريق، ما فيا ما يقبط الطريق من عاوتاني من تما حتى للدار. ايوا صافي المهم تعاودنا شوية، ضحكنا شوية، راكم عارفين فاش شحال هادي ما كنتلاقاوش. عرفتوا راه فاطمة فوقاش مشتها، راه ملي كانت مسكينه هي جات عندي اخر مرة والله ما عاقلة فوقاش. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم نتمنى ان شاء الله كما قلت لكم يعجبكم الفيديو. دابا اختي غادي نمشيو للدار صافي، يعني جلسنا ارتاحينا. هنا كانت الشهبه مصوبه الجينواز ديال الحلوة. ايوا صافي. المهم هادشي ما كيصلح الصراحه، انا قلت ليها غير هادي ديريها لنا العشاء مع سميتو مع منيضه عصير بارك علينا. ايوا يا الخوت ما بغاتش، قالت لا والو ضروري يا اختي من العشاء ضروري ما يمكنش. المهم هنا راه صوبت داك هادو مع دابا الصهد وكلشي كيبقى مرخي، صوبت ال ganache وبقى كيسيح لها، هي بغاتها تجيها غير هكايا غير في الجناب. طالعه انت على الجنيبات داك الشوكولا. هي شوكولا. دابا هي بغات تزوق الجناب. ماشي دابا بنتي، تبقاي في الفريكو كوثر. ها هي هنا ديريه بايظة. كتسخو شتي كتسخونه طايبه مع هاد الصهد. لا كانت مزيان باش عطينا وباش عطا الديكور. الديكور بحال هذا هكاك موجيه والله الا موجيه بالمعلقه. صافي بلاش غنخربقو. موجي غير موجي ما تخربقيش، كناكلو غير حنايا بحال المشاهدين ما لا دوز الدوزيم هكاك موجي. انا تترسم. يلا سيري بيه سيري. ايوا يا الخوت ودير لنا مفور نتوما مالين الخير، ها نتوما الزلعه تكونوا على المزيودات مزاود. ها هانتوما شوفوا ضروري الحساب تسالي المقله، ها تسالي ديال الكاسرونه. ايوا صافي كطحنا عويصير. هذيك باسل بزاف شوية تكوني حيت سخونة ديك الارتيساني. دابا باش ندير درنا البنان، باش ندير ديك الحلاوة بزاف. ايوا هي هذه بعد ما وجدات صافي درنا لها داك سميتو في الجناب كاوكاو concassé، ودرنا سميتو والشكلاط حكيناه من الفوق هكا. المهم غير درنا باش نتبردوا صافي، يعني ما كناش عوالين عليها دغيا دغيا. المهم في ساعة فاش كنت انا عند فاطمة صافي هي صوبات الجينواز وخلطات عليا صافي، جات دغيا دغيا صوباتها. ايوا صافي شرينا ديك هادي ديال 5 دراهم، ديك الكريمة ديال 5 دراهم. المهم خدينا جوج جبناها ما طلعاتش، ولينا عاوتاني درنا هولاله. المهم وجدنا العشاء، وجدنا كما شفتوا الحليوه، وجدنا زعما راني وجدت حتى انا زعما راني وجدت صافي. غنخرجوا نضربوا دويره، عرفتوا الحرارة الموت الكحله، عرفتوا الصهد والله العظيم. غنخرجوا هانتوما لبست غير هذه ديالي، المهم واخا ديال الدار نخرجوا بها الليل ما شفنا حد. يلا زيد. انتم هذا هو الطبيب اللي يلاه كيتبنى في المرجه، ها انتم هذا يلاه كيتبنى هنايا في المرجه. تبارك الله يكون طبيب كبير. وراني شديتها دغيا كتسحت ليا. ها انتم جاي قبلت الفيلات. ايوا هي وجدات، خرجنا تسالينا شوية، جينا صلينا العشيوه. ايوا ودابا ها انتم زويتينات كتهبل على الحار، كلشي عندها فيه الحار. جوج مزودات. يلا زيدي مشينا بينا، يلا بينا. نتوما خديت هذا نديرو عندي الجليج بدا كيصفر شي شوية. ايوا شكروا لي هذا والبوطه، والمهم انا عاد نجربو والله ما جربتوش، عاد غادي نجربو. نديو خبيز يا المهم هنايا نضنا الصباح صافي. المهم ما خلاتنيش نمشي بحالاتي، وانا كنت مواعده المعلمة ديال النور غادي نصاوب لها صابلي صافي على حساب عيد هو. المهم دارت لهم حفلة ديال التالي العام ودارت لها حيت كان عندها هي عيد الميلاد. المهم هي هذيك صافي. هنايا كنصاوبوا الحلوة دابا ما غنساليش هنا مازلنا شوية نفور من البارح صافي، درنا غير شي شوية ديال الرجله صافي هكا عاوتاني مع عواسر مع سخربيقات. ايوا صافي شليضه راكم عارفين صافي. المهم هنا غادي نقول لكم مع السلامة. هانتي اختي راني شاده الطريق وغاده بحالاتي صافي. هنا راها مسكينه موصلاني، غادي توصلني النص ديال الطريق وانا نكمل النص الاخر باش نشد الطاكسي. ايوا صافي هادشي اللي كاين. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو اللي متنوع وفيه بزاف ديال فيه بزاف ديال الضيفان، يعني الضيفت هنا والضيفت هنا. شكرا لهم، الله يجازيهم بالخير. واش غنقول لكم، الله يخطي الحباب الحباب الحباب، ماشي الحباب الحباب الحباب. يلا كنقول لكم مع السلامة الى الفيديو المقبل باذن الله.